يا خوتي واش بغيت نقول لكم؟ والله لازم يا اخي، والله على خير يا تسمى ربي. انت اول مرة جيت البلاصة هذه؟ والله لا، اول مرة دخلت ما بغيتش نخرج، عجبتني الحي. والله تسمى راك بايت هنا ولا؟ لا، هي جيت هنا حواس لي. لا، في الماء. نقعد هنا. والله لا كوبيرتها لا كوات هنا لا والله. والو. لا جينا لا سرابت لا والو، بصح الحامين تاع البلاصة هذه. خير يا ربي. حمام سيد العبدلي، الله يبارك. هي الله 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 الله. على خير. ها. روعه. ال série deux مازالت عندك ولا؟ Série deux قال لك مازال. راحت. كولات لي في الطريق هذه. تمهر بزاف. كنت مقاري مور واحد ال car، شفت الدخان تاع ال car طلع، قلت له اخويا أوه أوه. هو الدخان تاعي. برنامج الدوار اليوم رانا متواجدين فيه حمام سيد العبدلي. هاي. ما كان لا بن حليف فيها لا والو. لا حتى بن حليفة هذاك تقول فيه. فور هنا. اسناني تصطكو شدني هو داخل حامي بصح برا البرد في السلبي تاعي تاع السيد لا plaisir. المهم ما خليتهاش في قلبي. صاي روح روح بدل الكاميرا، راني باغي نبدل قشي. روح اخويا حصل يا روح.